السلام عليكم، معكم ايوب الادريسي. والعرض اللي غادي نشوفه اليوم ان شاء الله عبارة عن دوبلكس هوته من ناحية الموقع، من ناحية الثمن، هوته كذلك من ناحية الفصاله وال design ديال الدوبلكس من الداخل. كيتعتبر produit rare و rarement فين كنلقاو هاد النقاوه هادي. غادي نكتشفوا ان شاء الله المعلومات كاملين، واللي غادي يهمو الامر راه خليت ليه فين يتواصل لتحت، خليت ليه النمرة ديال ال propriétaire. نتمنى من الناس اللي غيهمهم الامر ولا اللي عارفين شي صديق ولا شي واحد من العائلة كيقلب على شي حاجة بحال هادي، une fois يبان ليه الفيديو يتواصل، ياخذ rendez-vous، يمشي يشوفها sur place. بحال هاد ال produit ات هادو راه تبارك الله كيطيروا، الثمن ديالها ثمن مشجع بزاف. كاين غير produit واحد، جاب الله التيسير، تسنى رزقك في بلاصة اخرى، عيطتي ولقيتيه باقي، سير شوفو، ارتاحت الخاطر، توكل على الله. الدوبليكس هنايا باش نشرحوه كامل ويبان واضح في الفيديو، l'étage الاول كيجي تقريبا كامل صالونات. الباب ديال l'entrée هو اللي كيبان لكم على يدي اليمنى تما، الباب اللي كيطلع l'étage الفوقاني، عفوا الدروج اللي كيطلعوا راه هما هادوك. هنايا تقريبا كاينين واحد ثلاثة الصالونات فيهم واحد ال balcon، balcon تقريبا شاد من الراس للراس، كل étage فيه بالكون شاد من الراس للراس، مشمش مزيان. هاد الصالون اللي en face ديالنا فيه décoration بلديه، نقش في القبس بلدي. الصالون اللي الوسط حتى هو فيه نقش بلدي. الصالون اللي في القاع فيه واحد décoration بالخشب، حتى هي نقش بلدي ولكن في الخشب. تما كاينه واحد cheminée fonctionnelle. والصالون الاخر كاع هذاك راه طالع واحد شوية، طالع بواحد الدريجه على ال niveau الاخر. في المساحة الاجمالية ديال الدوبلكس 261 متر، عندها بلاصة في parking titré. الاقامة هنايا راه ما فيهاش السكان بزاف، كل étage كيجيونا جوج ديال les appartements، في ال total كاينين 8. L'immeuble ب l'ascenseur ديالو وبال parking sous-sol. تما راه بان لكم البالكون، هاد البالكون اللي عشتو على اليمين راه شاد من الراس حتى للدار حتى للراس الاخر. هاد l'étage هذا كيف ما قلت فيه هاد الصالونات هادو، فيه واحد ال cuisine كبيرة تبارك الله. في الاصل كانت كوزينه وبيت، ودخلوا البيت وسط من الكوزينة. كوزينه متيسعه بزاف، بلاصة فين دايرين salle à manger ولا table à manger مربع، وال design ديالها moderne. في الراس راه كاين واحد البيت الخزين تما débarras. هنايا en face ديالنا كاين حمام، وهذا كاين واحد البيت، بيت هذا راه دايرينو séjour، دايرينو بيت الجلوس. اللي باغي البيوت اكثر ولا باغي عنده الولاد كثار هذا وكيحتاج les chambres يكونوا كثار، هذا راه غيردو chambre ديال chambre à coucher بال balcon ديالو حتى هو. والصالون اللي لاصق على هاد الكوزينة هذا اللي دايرين فيه السدادر حتى هو يقدر يرجع بيت. ما تحتاج شي حاجة كثيرة باش تربح بيوتا بزاف. هنايا غادي دير غير واحد الحيط وغتخرج الباب ديال البيت الثاني. بغيتي تخرجوا من هنايا بحال هاد البيت، بغيتي تخرجوا من جهة الصالون، ولكن من الافضل يبقى معزول على الصالون. كوزينه راه كيف ما غادي تلاحظوا كلها des étagères، العود ديال l'acajou massif، ما كاينش ال MDF هنايا. كاينه l'installation ديال machine à laver، vaisselle، عاد باش كاينه ورايا البلاصة ديال الثلاجة، جوج البيبان تما فين كيبان لكم الباب الابيض، تما كاينه واحد chambre rangement débarras ودايرين فيها داكشي. الدوبلكس هنايا راه كيف ما غادي تلاحظوا راه معاود غير مؤخرا، بشي بلايص ردوهم modernes، بحال مثلا الكيوزينه، بحال البيوتا، بحال الحمامات. شي بلايص خلاوهم كالاصل بلديين. اللي غادي يدخل عليها ان شاء الله بغى يردها كاملة moderne ما غاديش يخسر عليها بزاف الفلوس، بغى يخلي البلايص البلديين بحال هكا راه عندهم le charme ديالهم، داكشي تبارك الله نقي. حنا دابا طلعنا l'étage الفوق. الباب اللي en face ديالنا ديال الحديد هذاك كيخرج لل balcon. ال balcon راه شاد من هذا البيت حتى البيت الاخر. Chaque chambre عبارة عن suite parentale royale و chaque chambre كتدخل البالكون. هذه هي la chambre الكبيره، كتجينا فيها dressing كبير، فيها حمام ودوش كبير، وفيها واحد ال bureau. ال bureau دايرين فيه الاغراض الشخصية ديالهم، ما كاينلاش نصوروه. L'espace chambre تبارك الله كبير، عنده جوج بالكونات، عفوا جوج البيبان كيدخلوا لنفس ال balcon. Balcon عريض دير فيه جليسه من الراس حتى للراس، عاطي الضو مزيان لهاد l'étage، عاطي الشمس. La chambre الثانية هي عبارة عن suite parentale، فيها حمام، فيها dressing صغير، وحتى هي عندها الخرجه للبالكون. كيف ما قلت، المساحة الاجمالية ديال هاد الدوبلكس هذا 261 متر، عاد نزيد عليها place parking attitrée. Duplex ما بين l'étage quatrième و l'étage cinquième. L'immeuble ب l'ascenseur ديالو وبال parking sous-sol. كاينين غير جوج ديال les appartements à chaque étage. الجيران تبارك الله، الله يعمرها دار حلوه، كاين اللي مستقر في هاد l'immeuble وكاين اللي على برا. كنهضروا على 2 mars، top ديال المواقع ديال 2 مارس، جوج الخطوات بينك وبين جرده ديال مردوخ، clinique مير سلطان. هاد الزنقة اللي فيها l'immeuble راه جات ما بين 2 مارس وزنقه السبته، في الوسط ديالهم. في الاخر ديال الفيديو راه نخلي لكم بعض اللقطات على l'entourage ولا على الدخلة ديال l'immeuble. بلاصة تبارك الله نقية بزاف، tranquille و classe. الدخلة ديال l'immeuble راه هي هادي. بالنسبة للثمن، 261 متر كتباع ب 230 مليون، قابل بعض الشيء للتفاوض. La zone هنايا راه غير appartements في l'étage، ال métrage ديال 150 متر، 160 متر، الا كانت مصلوحه مزيان راه كتباع بهذا الثمن هذا. L'offre راه الثمن ديالو هوته، الناس مستعجلين واحد شوية بالبيع، دايرين ثمن مناسب جدا. اللي عجبو l'offre وداخل ال budget ديالو يمشي يشوفو sur place، يضرب دوره في les alentours ديال l'immeuble وفي la zone. ارتاحيتي ليها توكل على الله، راه offre زوين. كان معكم ايوب الادريسي من Appartement de Luxe، والله يسر للجميع.